اهلا وسهلا بالجميع. غادي نحضروا اليوم سباغيتي بالكريمه البيضاء، الكريم قشده طرية او crème fraîche، وما فيها قطعه ديال ال dinde وبيبي. المهم سلقت 250 غرام ديال سباغيتي، اي مكرونه بغيتو ديروها. ندوزو على بركة الله. المقله درت فيها شوية زيت الزيتون، اللي بغى دير الزبدة يديرها. غنحط فيها فص ديال الثوم مقشور وغير مهرس، غادي نشحرو شوية ونزيد عليه داك القطع ديال ال dinde طوال بحال الشاورما، قطعه ديال الشاورما، ونشحروه مزيان. من بعد غادي نزيد عليه علبة ديال crème chantilly، la crème fraîche ديال 200 غرام، وغادي نزيد فيها نص كاس ديال الحليب باش نجريها شوية على عافية مجهده شوية. واللي بغى يزيد الفطر او الشامبينيو يزيدو دابا في هذه المرحلة هذه، ويخلي كلشي يتشحر مزيان. وسباغيتي راه سلقتها، كلشي تعرف يسلق les pâtes مع شوية د الملح وشوية الزيت مع الماء باش ما تلصقش لينا، وصفيتها. دابا غادي نزيدها شوية د الملح والبزار، واللي بغى يزيد فيها الكوزه يحك شوية، واحد الرشه ديال الكوزه او جوز الطيب كما تيقولوا ليها. صافي غادي نخلطها، كتوجد بسرعة. نخلطها مزيان وغادي نزيد عليها الفرماج محكوك من الفوق، وبالصحه والراحة. ونتمنى تعجبكم هاد الوصفة ديال اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله. الى اللقاء في فيديو جديد.